بنتي الصغيره جننتني، مش عايزه تاكل فراخ، مش عايزه تاكل بيض، عاملين على الغدا فراخ مشويه حبيبتي كلي، مش عايزه. طب اعمل لك بيض، مش عايزه. طب اجيب لك لبن، مش عايزه. فرحت انا بقى قلت ايه، طب البيض بقى والفراخ اللي مش عايزه تاكلهم انا هعمل لها بيهم وصفه تاكلها وهتحبها، تاكل صوابعها ورا. بصوا بقى، دخلت المطبخ كان عندي كوبايه دقيق كبيره، رحت حاطه عليها بيضه اللي هي معترض عليها، وحطيت عليها معلقتين زيت ورشه ملح، وبدات ايه اعجن بميه عاديه، ولا حطيت بيكنج باودر ولا خميره. قلت حاجه سريعه كده بما ان الجو حر وانا مفرهده بصراحه، فمش عايزه اقف في المطبخ كتير، عايزه حاجه كده في 10 دقايق اخرج تكون ايه جاهزه على طول. وقد كان. عجنت بقى العجينه زي ما انتم شايفين كده، عجنتها كويس قوي، وسبتها ايه بعد ما عجنتها حلو قوي سبتها ترتاح على جنب. وبعد كده جبت بقى ايه بواقي الفراخ اللي هي ما رضيتش تاكلها، قعدت افصص لها بقطع لها، وفي الاخر ما كلتهاش، فرحت جايه بقى ايه مقطعاها حتت صغيره كده. وجبت حله عندي وفرمت يعني بصلايه قطع صغيره كده، قطعتها بصلايه صغيره جدا عشان ما تبانش في الاكل. وكمان حطيت ايه فلفلايه برده متقطعه صغير، بس الاول شوحت البصل كده بحيث انه ايه يدبل الاول قبل ما احط الفلفل، عشان عايزه طعمه ما يبقاش باين، لان هي يعني ايه بتركز قوي لو طعم البصل واضح ممكن ما تاكلوش. فالمهم بقى دبلت البصلايه وهي صغيره خالص، وبعد كده حطيت بقى فلفلايه كمان متقطعه، والفراخ بتاعتي اللي انا قطعتها حطيت، هي طبعا فراخ مشويه ومتتبله والتتبيله بتاعتها كانت جميله، فانا ما احتاجتش كتير، حطيت بس نص مكعب مرقه وخلاص. طبعا عايزين تحطوا بقى ملح، فلفل اسود، بهارات اللي انتوا عايزينه، انا اكتفيت بكده بس. وطبعا المرقه فيها اصلا ملح بتاعها، بس انا حطيت ايه رشه ملح بسيطه بس، بحيث ان ايه عشان الخضار اللي انا حطيته ما يبقاش يعني تبقى طعمها حلو، ما يبقاش دلعه ما تاكلهاش. عندي بقى ايه العجينه اللي انا سبتها ارتاحت على جنب كده. انا ما يعني ايه قلت بقى انا حرانه مخنوقه مش طايقه بصراحه الحر، فقلت مش هقف لسه بقى افرد على الرخامه واعمل بقى ايه اشكال وحركات، انا على طول هحشي العجينه بابسط طريقه ممكنه زي ما انتم شايفين كده، مجرد ايه اكورها كده وابططها تبطيطه بسيطه. طبعا لو انتوا عملتوها بقى بشكل احلى كمان هتبقى احلى، بس هي عجبتها جدا وكلتها الحمد لله بالهنا والشفا. جربوها لما يكون عندكم اطفال زي بنوتي كده، يعني صعبه جدا في اكلها وضعيفه، بيحبوا الحاجات دي، بيحبوا الاختراعات، اضحكوا عليهم واديهم نفس الحاجات اللي هم رافضينها بس بشكل تاني هيتقبلوها ان شاء الله. زي ما انتم شايفين بقى انا عملت كل الكميه، قلت اعمل معاكم يعني مش محتاجه طريقه بصراحه يعني، بس ايه اكد معاكم على الطريقه بتاعتها اللي هي بسيطه جدا. كور كده وحاول بس ايه ما تبقاش مفتحه، علشان احنا لسه ايه هنقليها في الزيت. زي ما هي كده هنسخن الزيت وروح منزلين بقى ايه الكور بتاعتي دي، خدت لون جميل كده وقرمشه خفيفه كده من بره وطريه من جوه. هوريكم حتى واحده بس طعمها وريحتها حلوه جدا، جربوها وان شاء الله تعجبكم. العجينه نفسها طعمها حلو عشان فيها بيض وفيها قيمه غذائيه بقى، ويعني فيها كل حاجه حلوه. بصوا متنسوش بقى اللايك يا حبايبي، شكرا قوي، سلام عليكم.